Salut chers élèves. Donc aujourd'hui on va travailler ensemble un sujet très important. Le sujet اللي غادي نشوفو اليوم مهم بزاف ديال لو dernier jour d'un condamné. غادي نخدمو اختاريت انني نخدمو معاكم بلان ديالكتيك. انا ما عطيتكمش غير منهجيه يعني خاويه لو بلان خاوي وكيفاش نتوما تعمروا لي زارغيمون. انا خدمت معاكم سوجي كامل بلي زارغيمون كاملين يعني من انتروداكسيون ديفلوبمون حتى الكونكلوزيون. دونك السوجي اللي اختاريت لكم اليوم كيف ما كتشوفوا لتحت. Comment doit-on se comporter avec les prisonniers؟ يعني كيفاش خصنا نتعاملوا سو كومبورتي نتعاملوا مع لي بريزونيي، يعني المسجون ملي كيخرج من السجن كيفاش حنا كناس يعني كمجتمع كيفاش خصنا نتعاملوا معاه. دونك هنا غادي نعطيكم سوجي غادي نشوفوا، دونك هذه غير انتروداكسيون. انا نشوف دابا نعطيكم سوجي كامل تقراو مع الكيستيون. اون فا كومونسي. دونك لو سوجي dans son roman Victor Hugo، يعني في الرومو ديالو Victor Hugo يعني l'auteur الكاتب اللي كتب لنا le dernier jour d'un condamné a culpabilisé la société، يعني اتهم المجتمع، يعني اللي هو أن المجتمع coupable مذنب. était يعني culpabiliser la société étant responsable، يعني أنها هي المسؤولة de la récidive، يعني أن البريزونيي كيولي يدير جريمة ويعاود يرجع للسجن. دا نيكس بريزونيي اكس يعني واحد بريزونيي مجهول ما كنحدوش شكون، يعني بريزونيي بصفة عامة. دونك فيكتور هيغو اتهم المجتمع السوسيتي أنها هي المسؤولة على أن البريزونيي كيرجع للسجن. alors comment doit-on se comporter avec les prisonniers؟ يعني alors كيفاش خصنا نتعاملوا مع لي بريزونيي. دونك الطريقه اللي خصنا نتعاملوا معاه بها اسكو اون بو. دونك هنا كما كتشوفوا توليرانس اي اندولجونس، يعني واش نقدروا نتعاملوا معاهم بتوليرانس تسامح نسمحوا ليهم، و ميبري اي ميفيونس. ميبري يعني احتقار، وميفيونس يعني ما نثقوش نخونوا وما نثقوش فيهم. دونك هذا هو لو سوجي. الانتروداكسيون نبدا نعطيكم الانتروداكسيون، ما غاديش نعطيكم غير بلان خاوي يعني نتوما تامروا، ولكن نعطيكم منهجيه نيشان يعني مصايباه، ومن بعد نقدر نصايب لكم فيديو فيه غير البلان ديالكتيك يعني الطريقه كيفاش تخدموه، وما يكونش متداول بزاف في اليوتيوب. لو بريزونيي، دونك بديت الانتروداكسيون مقدمه ديالي بلو بريزونيي هو المسجون. غنعرف بعدا شكون هو المسجون يعني اللي في الحبس. celui qui est arrêté pour mise en prison، يعني هو اللي كيتوقف باش يدخل الحبس، يتوضع في الحبس في السجن. et le privé de sa liberté، ويتحرم من الحريه ديالو à cause d'un acte blâmable ou criminel، يعني بسبب واحد الاكت يعني بلامابل و كريمينال، يعني في واحد الاكت بشع في بلامابل كريمينال، يعني اما قاتل داير شي حاجه المهم كيتوقف. يعني هنا كيف ما كتشوفوا اول حاجه نبدا بها الانتروداكسيون ديالي، هي نهضر بصفه عامه يعني باش يلا نبدا لو سوجي. نهضر على لو بريزونيي، نعرف شكون هو لو بريزونيي، وعاد نهضر على بلوتون. عاد نقدر نعرض لو بروبليم، عاد نقدر نقول لو بروبليم اللي عندي، اكسبوزي لو بروبليم. يعني لا بارتي الاولى في الانتروداكسيون اللي درتها تعريف يعني اموني لي سوجي. يلاه كنبدا لو سوجي ديالي، كنبدا بواحد التعريف يعني كدخله بدايه. ابري قلت عاد نعطيكم لو بروبليم يعني نعرف هذا السوجي يعني علاش. اون تروف دو تيب دو جون، كنلقاو جوج الانواع ديال لي جون. لي بروميير بروبوز لي باردوني، الاولين كيقترحوا لي باردوني اللي كتعود على لي بريزونيي يسمحوا ليهم، و لي دوزيام بريفير ميبريزي، والناس الاخرين الثانيين بريفير كيفضلوا ميبريزي اي مالتريتي لي بريزونيي، يعني يحتقروهم ويعاملوهم خايب، يعاملوهم خايب. دونك maintenant je vais annoncer le plan. دابا نطرح السؤال ديالي اللي كيدخلني للديفلوبمون. alors quel type de gens semble-t-il le plus raisonnable؟ donc alors quel type de gens semble-t-il le plus raisonnable؟ هنا نوع من الناس، فهاد الناس اللي كيبان لينا ريزونابل يعني محق. واش الاولين اللي بغاو يعاملوا خايب، الاولين بليطو اللي باردوني يسامحوا، ولا اللي ميبريزي يعاملوهم خايب ويحتقروهم؟ Donc, l'introduction, يعني amener le sujet, il y a 3 étapes. Amener le sujet, كنبداو le sujet, et après exposer le problème. هي فين كنعطيو يعني لي البروبليم ديالنا، يعني بعض الناس كتقول لينا انها ممكن تباردوني تسمح ليهم، بعض الناس كتقول ميبريزي.
et après annoncer le plan. كنانونسي لو بلان يعني كنانونسي لو بلان ديالي باش بالسؤال كنطرح سؤال. دونك maintenant on va passer نمشيو دابا للديفلوبمون. دونك دابا نشوفوا المرحله الثانيه ديفلوبمون. غادي نشوفوا المؤيدين والمعارضين. هنا انا ما عطيتكمش يعني منهجيه كيف ما قلت واجده. هنا عطيت يعني هضرت على الناس اللي ما باغينش يسمحوا ليهم وعطيت لي زارغيمون علاش، وقلت الناس اللي باغيين يسمحوا ليهم عطيت لي زارغيمون علاش. دونك انا ما خدماش يعني بلان نتوما تفكروا، عطيتكم ديجا لي زارغيمون واجدين. دونك نشوفوا هاد المرحله ان نومبر كونسيديرابل. باش نبدا الديفلوبمون ديالي، باش نبدا حتى نهضر على الاولين، ماشي نحقنيش نبدا نقول دابور اولا. خصني نهضر نبين الدخله اللي عندي، نبين على من غادا نهضر بعدا، واش الناس اللي باغيين يسمحوا ولا الناس اللي ما باغيينش يسمحوا. يعني خصني نبين على من غادا نهضر، عاد نبدا بلي زارغيومون. ان نومبر كونسيديرابل دو بيرسون، يعني واحد العدد، يعني لا بلوبار دي بيرسون تروف كي نو فو با باردوني لي بريزونيي، يعني كيقولوا ولا كيلقاو ان ما خصنا تروف يعني كيبينوا qu'il ne faut pas pardonner les prisonniers. ما خصناش نسمحوا les prisonniers et ils émettent les arguments suivants. وكنبداو دابا في les arguments، يعني بدينا بالناس اللي ما باغينش يسمحوا ليهم. دابور يعني الناس اللي ما باغيش يسمحوا ليهم يعني اللي يعاملوهم خايب. دابور دابا نبداو بالارغيمون الاولى ديالنا. دابور il croit يعني كيظنوا que la tolérance أن التسامح pousse le prisonnier à refaire son crime. أن التسامح كيولي يعاود يدفع البريزوني المسجون يعاود refaire son crime. يعني هادشي علاش ما يسمحوش ليهم. Il ne faut pas oublier les victimes des crimes. يعني ما خصناش ننساو هما، يعني ما خصناش ننساو لي فيكتيم، يعني الضحايا ديال داك الجرائم اللي كيداروا ليهم. ils ont tant souffert يعني كيعانيو et vivent dans des conditions وكيشوف واحد الظروف دو ديبرسيون اكتئاب et de malheur. يعني هذه الارغيومون الاولى يعني ما خصناش بالنسبه للناس اللي ما باغاش تسمح ليهم. علاش؟ شنو السبب اللي جالس ان ما خصناش نقولوا ان il croit que la tolérance ان التسامح غادي يخليهم فيما نسمحوا ليهم وما يعاودوا يدخلوا يديروا واحد جريمه اخرى، حيت حنا كنسمحوا ليهم وما خصناش نساو الضحايا ديالهم. نشوفوا الارغيومون الثانيه. ensuite ils ajoutent يعني كيضيفوا لينا que le détenu يعني المسجون le prisonnier doit être un exemple pour le peuple. ان المسجون خصو يكون واحد المثال، يعني عبره للناس et la génération prochaine والاجيال القادمه pour faire des limites باش نوضعوا حد contre le criminalité الاجرام. دونك يعني هو حتى اللي عاملنا خايب خصو يكون عبره. دونك الناس اللي كتشوف ان خصها تعامل لو بريزونيي يعني لو مالتريتي كتعطينا لي زارغيمون. دونك نشوفوا troisième argument. de plus les coupables doivent يعني المذنبين les prisonniers les malfaiteurs doivent subir les conséquences fâcheuses de leurs méfaits. يعني داكشي دارو خصو يلقاو العواقب النتائج ديالو، ماشي الناس بدات تهضر معاهم عادي. دونك هذه اللي كيشوفوا هي كتبقى على حسب الجريمه اللي داروا. لاندولجونس نو فونكسيون يعني التسامح نعملوهم مزيان. التسامح نو فونكسيون با افيك لي كريمينال يعني ما كيمش مع المجرمين، يعني ماشي هما النوع الناس اللي حنا خصنا نسمحوا ليهم. اي لا سوسيتي دوا سو ديباراسي دو سي مالفيتور وان المجتمع يعني خصو يتخلص من هاد المجرمين. دونك يعني لارغيومون troisième argument كتبين بلي ان هاد الكوبابل خصهم يتعاقبوا، والتسامح ما يعني نو فونكسيون با افيك لي كريمين يعني ما كيمشيش معاهم، يعني ما خصناش نسمحوا ليهم. دونك هنا كيبينوا لينا هذا هو الاسباب اللي يعني لي زارغيومون اللي كيبين علاش ما خصهمش يسمحوا ليهم، وكيفسروا لينا يعني كيعطيو لي زارغيومون كيفسروا علاش. enfin عطيتكم دونك هنايا بالنسبه للناس اللي يعني ما باغينش يسمحوا لهم ولا يعاملوهم خايب لو مالتريتي. تات 4 ديال لي زارغيومون الاخرى. enfin la plupart des gens اللي كراندو يعني اغلبيه الناس
كيخافوا لي كراندر يعني كيخافوا منهم اكوز دو لور موفيز ريبوتاسيون، يعني بالسمعه الخايبه ديالهم اللي عندهم، يعني هادشي علاش ما كيبغيوش يسمحوا ليهم. عطيت بزاف ديال لي زارغيومون. دونك لا كيسيون كي بو سو بوزي، ونقدر نطرح انا هنا سؤال، نقول السؤال اللي ممكن نقول دابا اي لا سويفونت: بوركوا اتر اندولجون، يعني علاش نكونوا متسامحين، علاش نكونوا يعني العفو، علاش نسمحوا ليهم. دونك il faut le marginaliser، خصنا نهمشوهم، لو مارجيناليزي يعني نهمشوهم. et n'oubliez pas ce qu'il fait، وما نساوش ce qu'il il fait، يعني بريزوني واحد، ولا ce qu'ils font، ما نساوش ce qu'ils font هما يعني بزاف. دونك انا ce qu'il fait يعني لو مارجيناليزي هضرت على بريزوني واحد. دونك من بعد ما عطينا لي زارغيمون ديال الناس اللي باغات اللي ما باغاش تتعامل معاهم، لو مال تريتي تعاملهم خايب، ان خصهم يكونوا عبره، يعني عطاو هذا هو الاسباب علاش تعاملهم خايب، انه باش يكونوا عبره. ولاندولجونس يعني العفو ما كيمشي ما نو فونكسيون با، يعني ما كيخدمش معاهم. ما خصناش نساو لي فيكتيم، يعني ما خصناش نساو الضحايا ديالهم. وعطينا بزاف ديال لي زارغيمون. دونك دابا غادي نشوفوا الناس اللي تسمح ليهم وتعاملهم مزيان. d'autres par contre يعني الآخرين يعني par contre au contraire affirment كيأكدوا qu'il mérite، أن هاد لي بريزونيي ميريت كيستحقوا une deuxième chance، يعني فرصة تانية، et les pardonner ونسمحوا ليهم pour plusieurs raisons، لعدة أسباب. هاد بور بليزيور ريزون يعني كنعطي غنقول لعده اسباب، يعني ما قالوش حنا غادي نسمحوا لهم هكا، عيطيو لي زارغيمون ديالهم، غنبينوا لي زارغيمون ديالهم بور بليزيور ريزون، ونبداو نعطيو لي زارغيمون. tout d'abord يعني اولا pardonner ne veut pas dire que vous excusez les actions de cette personne. اولا هاد الناس هادو قالوا ان باردوني يعني نسمحوا ليهم، نو فو با دير ماشي معناتها اننا غادي نعذروهم، يعني نقول راه دار جريمه معذور، حنا نسمح له ولكن ما غاديش نعذروا على الجريمه لي زاكسيون دو سيت بيرسون، مي جوست يعني انا غادا نسمح ليه، مي جوست ليدي غير غادي نعاونو ا devenir une meilleure personne، باش يكون انسان مزيان، une meilleure personne. on ne sait pas dans quel milieu il a été élevé، يعني ما عارفين شنو البيئه، الوسط اللي هو عاش فيه. يعني بالنسبه للناس اللي كتقول حنا ممكن نسمحوا ليهم، كتعطي هاد لارغيمون هذا ان حنا ما عارفينش الوسط اللي عاش فيه، ونعطوه فرصه اخرى، يعني هو كانسان من حقه فرصه اخرى. لو في دو لو ميبريزي يعني قالك داك يعني اون فوا كنحتقروه، لو ميبريزي او لو مالتريتي نعاملو خايب، نو فا كو كومبليكي لي شوز، ما غادي غير يعقد الامور. يعني هذه هي الارغيومون الاولى ديال الناس اللي باغا تسمح ليهم، ان قالت انا غادي نسمح له ماشي بقى نعذرو، ولكن باش نعاونو يصبح انسان اخر يتبدل، حيت ما عارفينش اون نو سي با دون كيل ميليو الى ايتي ايلوفي، ما عارفينش الوسط اللي عاش فيه. و لو في دو لو ميبريزي، و اون فوا انا غادا نتعامل معاه خايب ولا نحتقرو، هادشي غير غادي يعقد الامور، غادي يعقد الامور، انه غادي يلقى راسو مرفوض من طرف المجتمع، وغادي يعاود الجريمه ديالو. يعني باش نتفاداو الجريمه يعاودها، نعاونوه باش يصبح انسان meilleure personne. دونك هذه بالنسبه للارغيومون الاولى. نشوفوا الدوزيام argument. il existe également des personnes qui pensent، عاوتاني كاينين دي بيرسون يوجدوا، يعني كاينين دي بيرسون كي بونس que même s'il est coupable، يعني واخا هو coupable مذنب، il a déjà pris sa peine en prison et il goûte le goût amer، يعني وراه ذاق المر، كنقصد ان زعما راه تعذب في الحبس، يعني لا داعي حتى حنا نتعاملوا معاه خايب. وكاين اللي كيكون غير مظلوم، كاين اللي كتكون يعني الجريمه ديالو يعني ما يعني ماشي ما فيهاش الرحمه، ما فيهاش الانسانيه، كيكون يعني كل واحد والجريمه ديالو. كاين اللي كتكون غير يعني على حساب في الخدمه ديالو دار شي خطا، الشيكات، يعني ما خصناش اون فوا ياخذ داك اللقب ديال راه مسجون ونبداو نتعاملوا معاه خايب وحتى واحد ما يبغي يخدمو. دونك ديجا راه تعذب في بريزون، donc il goûte le goût amer de l'emprisonnement ديال السجن. et seul la privation غير الحرمان من الحريه de la liberté يعني بوحدها est une grande punition، يعني غير هذه كافيه انها تكون يعني عقاب كبير pour lui. دونك يعني هادشي علاش حنا هادو الناس اللي كيعطيو لي لارغيمون ديال يسمحوا ليه. دونك هذا هو الارغيمون. ensuite ils disent كيقولوا
qu'il faut l'aider خصنا نساعدو à affronter leur passé نساعدوه باش يتجاوز الماضي ديالو يعني ينسى داك الماضي اللي عاشو et l'encourager نشجعوه à travailler dignement يعني يخدم يعني بمعقول بكرامة sans recourir بلا ما يلجأ à aucun moyen بلا ما يلجأ حتى شي moyen حتى شي وسيلة qui va conduire اللي غادا تؤدي à des conséquences néfastes يعني مثلا بلا ما يحتاج انه في حالة ما المجتمع كيرفضوا حتى واحد ما كيبغي يخدمو شنو كيبدا يسرق كيبدا يكريسي دونك هنا هادشي هذا كيولي يعاود يؤدي لدي كونسيكونس نيفاست اللي هما يولي يعاود يدخل لا بريزون دو بليس يعني troisième argument دو بليس il faut être conscient خصنا نكونوا واعيين que le maltraité ان نعاملوه خايب ne fera qu'à compliquer les dégâts غير يعني كتصعد لي ديغا الخسائر et la violence n'engendre que la haine والعنف ما كيولي غير الكره الى فونجونس والانتقام يعني اننا باش نتعاملوا معاه خايب هادشي غير كيولد عنده هو الكره والانتقام et se transformer en acte épouvantable وهادشي كيتحول لواحد لاكت يعني واحد الحدث كيديرو ايبوفونطابل يعني مرعب يعني شي حاجه خايبه اللي هي انه ملي نبقاو نتعاملوا معاه خايب كيولي يعاود يدير جريمه حيت حنا ما عاوناهش. Enfin, ces derniers كنقصدو بها les prisonniers ces derniers méritent كيستحقوا une deuxième chance يعني فرصة ثانية afin علاش afin de faciliter باش نسهلوا لهم sa réintégration يعني باش نسهلوا leur réintégration dans la société دونك هنا كانت sa réintégration بالنسبة لواحد هنا leur réintégration dans la société car sans appui يعني بدون دعم il risque de récidiver يعني كيتغيسكي انه يعاود يدير جريمه ويعاود يرجع للحبس et de retourner en prison يعاود يرجع للسجن avec des délits يعني des crimes بتهم يعني بجرائم encore plus grave يعني بجرائم اكثر خطوره دونك هادشي علاش خصنا نسمحوا ليهم ونعاونوهم يعني دونك هادو هما لي زارغيمون اللي كيعطيو الناس اللي يساعدوا لي بريزونيي à titre d'exemple دونك هنا نقدروا نعطيو واحد ليكزامبل من لوفر نيت يعني من الرومو ديال لو ديرني جور دان كونداني كنا هذا هو ليكزامبل اون تروف دون لو رومون دو فيكتور هيغو يعني لقينا في لو رومون ديال فيكتور هيغو ليكزامبل دو فريونش ليكزامبل ديال البيرسوناج اللي كان معاه فريونش هذا مالو شكون هذا ان كونداني امور كي ا باسي توت سا جورني يعني واحد محكوم عليه بالموت اللي دوز توت سا جونيس الشباب كامل اون بريزون et quand il a retrouvé sa liberté on a اللي خرج لقى الحريه il a voulu quitter le chemin de la débauche بغى يخلي هاد الطريق الانحراف وطريق ديال الكريساج والقتل يعني الطريق الخايبه بغى يخلي الطريق الخايبه يعني بصفه عامه على حسب الجريمه القتل ولا الكريساج ولا يعني دونك ولكن توت لي بورت ولكن كاع البيبان se sont fermées devant lui كاع البيبان تسدوا في وجهه il se convertait en criminel يعني وملي تسدوا البيبان في وجهه يعني يولي يعاود يدير جريمه ويعاود يدخل الحبس دون سو كا كي دواتون كونداني يعني في هذه الحاله شكون خصنا نحكمو يعني الناس اللي هما السبب انه هو بغى يرجع يخلي داك الطريق وتعاملوا معاه خايب وبقى البيبان كاملين تسدوا في وجهه دونك عاود دخل رجع الحبس يعني يرجع بواحد الجريمه لي بلو غراف ولا يتحكم بالاعدام دونك شكون خصنا كونداني يعني زعما شكون خصنا نحاسبو الا الناس هما السبب اللي كيعملوا خايب دونك سا عطينا لي زارغيومون كاملين ديال الناس اللي باغا تعامل مزيان وعلاش تعامل مزيان دونك دابا نشوفوا لا كونكلوزيون en guise de conclusion je dirais que chaque personne donc هنا نعطي انا لو بوين دو فيو ديالي دابا نعطي الراي ديالي انا ان نخليه في الكونكلوزيون ان نهضر بصفه عامه وعاد نعطي الراي ديالي en guise de conclusion je dirais que chaque personne أن كل واحد كنقول أن كل personne a ses propres arguments عنده les arguments ديالو concernant ce sujet يعني كل واحد عنده الآراء الشخصية ديالو ولا les arguments الشخصية ديالو concernant اللي كتعلق بهذا لو سوجي شنو هو هذا سو سوجي يعني comment traiter كيفاش خصنا نعاملوا les prisonniers mais personnellement ولكن شخصيا je pense que la prison كنظن أن البريزون a corrigé un grand nombre de prisonniers أنه كيصلح
بزاف الناس يعني كيدخلوا خايبين، وملي كيخرجوا يعني كيوليو مزيانين، كيقراو تما، كيتعلموا بزاف د الحاجات، يعني كيندموا، يعني كيخرجوا يعني مقادين، يعني كما كنقولوا كيخرجوا مقادين. à corriger un grand nombre de prisonniers et chaque prisonnier vit dans l'espoir، وكل prisonnier كيعيش في الامل كان جور يعني واحد النهار كون il sortira غادي يخرج من السجن il pourra commencer une nouvelle vie، انه يقدر يبني حياة جديدة nouvelle vie. يعني على قبل هذا الشيء هو كل بريزوني راه كيتصلح تما، يعني ماشي كلشي كيكون خايب، يعني كاين اللي كتكون يعني اي واحد كيدخل الحبس يعني لا بلوبار كيخرج مقاد كيقلب على خدمه. يعني حنا خصنا نمدولو نعاونو وما نبقاوش نتعاملوا معاه خايب، حيت هاد لو غوفي يعني الرفض اين فوا كيترفض من المجتمع كيولي عاود جريمه. دونك nous devons les pardonner، خصنا نسمحوا ليهم. seul Dieu qui va les punir، يعني الله بوحدو سبحانه وتعالى اللي ممكن يعاقبهم، qui va les punir، يعني ماشي حنا الناس اللي غادي نعاقبوهم.